Hi guys، تعالوا نحضر كفتة بصينية طريقة ولا أسهل وكتير طيبة. أول شي بنفرم بندورة بهالطريقة، بدنا فليفلة بدنا نقطعها كمان بهالطريقة، بدنا بطاطا كمان بهيدي الطريقة بدنا نقطعها، وبدنا كفتة. شوفوا كيف بدنا اياها بهيدا الشكل، شكل دائري. بدنا نقليها كرمال ما تفتفت، هيك كفتة بتمسك وما بتقعد تفلت معنا بالاكل. هون عم بقلل الكفتة، شلنا الكفتة. هون شوفوا كيف بدي صفصفهم بالصينية بهاي الطريقة بنصفصفهم. شوفوا المنظر ما احلاه. هلا بنزيد عليهم بصلة صغيرة نحطها بالنص. بدنا نعمل الصوص. هلا بدنا للصوص ملعقتين بالبندورة، ملعقة صويا صوص، بدنا بهارات جوز الطيب، قرفة وبصل بودرة. هلا هون بنزيد ملعقة زيت، بنزيد عليهم مي، نحركهم. هون نسينا نزيد الملح، نحركهم كتير منيح وبنزيدهم على الاكل. هلا بحط فوقهم سانيتا وبحطهم بالفرن. هلا انا سويت حدهم رز بسمتي، شوفوا ملا منظر، شي بشهي. هيك التقديم، والف صحة.